كفتة الدجاج سريعة وطيبة والولاد كتير رح يحبوها، تعالوا نعملها مع بعض. بالبداية عندي بصلة مفرومة كبيرة وفليفلة كمان مفرومة وبيضة وكمشة بقدونس، رح أضيف عليهم 4 أسنان توم مدقوقين ومعلقة كبيرة من دبس البندورة ونص كيلو من صدورة الدجاج المفروم، وضيف البهارات ملح فلفل بابريكا كاري زنجبيل وبهار، معلقتين من البقسماط أو الكعك المطحون يكونوا كبار، وبعدها رح ادعكن كتير كتير منيح لحد ما أوصل لهذا القوام وتكون عندي مثل العجينة. هلأ دهنت إيدي بشوية زيت نباتي لحتى ما تلزق بإيدي، وهيك بلشت شكلهم بالشكل اللي انتو بدكن إياه، بدكن أصابع بدكن هيك دوائر، والصحن كمان حطيت عليه شوية زيت لحتى ما تلزق. وبعدها على مقلاية حامية حطيت عليها شوية زيت، وكل وش بياخد معكم بس 5 دقايق مو أكتر من هيك، لا تطولوا عليهم لحتى تبقى قطعة الدجاج juicy وهيك طرية. رح قلكن أنا كيف باكل هالأكلة. بحط الدجاج على الخبزة وصوص الطرطور فوقها وبطاطا مقلية وسلطة، بتطلع بتشهي القلب وخرافية. جربوها كتير رح تحبوها بهالطريقة. لو عجبكن فيديو اليوم ما تنسوا تدعموه ب like.